ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. كل سنه وانتم طيبين. النهارده كام رمضان يا ناس؟ 19. النهارده 19 رمضان. رمضان لسه قدامه 3 ايام ويروح. كل سنه وانتم طيبين. السمك ده الثلاث حبات كيلو وربع، الثلاث حبات كيلو. تمام. ده يا جماعه احسن، انا الكلام ده بوصله للناس اللي بيشتروا منهم السمك، احسن بيقولوا لي انت بتبيعه ب 400 جنيه. بقول لهم السمك غالي على الناس ومش عارفين نبيع ولا عارفين نشتري وحرام والحاجه والمحتاجه. قال لك انت بتبيعه ب 400، ما هوش غالي. السمك ده يا جماعه كيلو بعد الملح صفى على الميزان ب 350 جنيه. عشان يسمعوا اهو، اللي عايز لهم انا معايا 40 كيلو، اللي عايزهم ياخدهم. عايزين اكتر من كده اهو ب 350 جنيه كيلو. ب 350 جنيه تلات حبايه كيلو اهو، ممكن يزيد اهو. بوري ابا عن جد سمك من الممنوعات اهو. شاريه غالي، هم مش هيصدقوا ان انا هبيعه كده، بس انا ببيعه كده اهو ب 350 الكيلو اهو. اللي عاوز هيكلمنا يا اولاد، وكل سنه وانتم طيبين. هو لسه جاي النهارده 19 رمضان. يلا.